مرتي الموظفة رجعت من الخدمة. انا هادشي نيت اللي بغاو، هادشي اللي بغاو. حل ليها الباب وجد ليها كلشي، جري. شنو خاصها تما؟ هكاك هكاك، راه هادي هي. شوف، هذا هو الراجل ديال الدار. وراه كونيت غيبقاو. يلا ودابا عجبك الحال، هي غتجري عليك من الدار دابا، ما لا يقل حتى حاجة، حتى باش تحل البيبان وطيب. ماشي شنو هادشي؟ هادشي تحل الباب وطيب وكذا، وهي اللي كضرب تماره في الزنقة، وهي اللي جالسة النهار كله وهي خدام، وفي الاخر ما عرفتيش تحل حتى الباب. جاي جار لها الكرسي قال لها جلسي، هي مساليه تجلس. هاد الرجال ماشي ديال الزواج. شوف كاع اللي بغات تتزوج تزوج شي واحد كيعرف الشقة ديال الدار، ماشي غير اجي وتزوج، غير اجي وتزوج بموظفه اللي هي الخنز يا المعفون. صافي مازال معكم فاصلة، مرحبا بكم في حلقة اخرى عاوتاني. المهم كنعتذروا حيت غبرنا عليكم، كانت عندنا واحد الوعكه صحية، عمري في حياتي ما مرضت 15 يوم حتى لهاد المرة. المهم دازت عليا ديال بصح، كان عندي واحد الميكرو في صدري، كنشرب لي خنشه ديال الدوايات باش يلاه برينا، باش يلاه ولينا كاين الناس. انا عارفكم توحشتوا العمق ديالي وداك التعويض، داكشي علاش جينا في هذا الفيديو هذا نهضروا على قال لك كلشي تجمع باش ما يتزوجش بالموظفات. انا عارفكم بغيت نعطيكم وجهه النظر ديالي وكما كتهمكمش ديما نتوما ما كتسوقوش لهضرتي، داكشي علاش ما غنعطيهاش لكم. غادي ندخلوا نشوفوا الناس كيعاودوا. يلا نبداو. شايفين البتاعه الصغيرة دي سلاح لاي بنت، تحطيها في شنطتك تمشي بيها في جيبك. دي عبارة عن ايه؟ عن عصاية. بصي تستخدميها ازاي كده، هتدوسي تكه كده بقت عصاية. بصي ستانلس اصلي كده. انت جنبك لا للعنف ضد الرجال. هتخبط. اشتكم نتوما خدمتوا وبغيتو تسلخونا كاع. البوليس اصلا البوليس تا هما غيوليو عيالات. يا دابا كي غادي نديروا لهاد الحالة هادي؟ غنوليو حتى حنا نخرجوا نديروا مظاهره في الزنقة، لا للعنف ضد الرجال. واش هاد الحالة هادي؟ ترى ان شاء الله فاش نجي المغرب نبغيكم تكونوا قارين مزيان باش ان شاء الله نجي نخدم بزاف ديال الشباب في الشركة ديالي. المهم انا غنجي غندير لكم information ان شاء الله، مبقى ليا والو نجي المغرب. المهم وجدوا لي راسكم مغاربة ونشوفكم فوق فوق. اخيرا غنلقاو فين نخدموا. صافي انا ما بقيتش باغي نتزوج بموظفه، انا غنحاول نتضامن مع الدراري اللي ضد الموظفات، والا خدمت انا وخدمات هي تولي بحالها بحالي. فين هي ترجلي؟ لا نخدم مع فرعون في المحل نخدم معاه في الشركة ديالو. يلا فرعون سربي عافاك وشدنا شي بلاصة، راه واقفين عليها، راه ولاو يحيرونا العيالات. ها الشريف بوش لي يدي. ناري الا شافتكم شي موظف اش غدير لكم؟ واش بغيتو تجبدوا لنا المشاكل؟ حنا يلاه بديت كندبروا على راسنا. لا على بوسه اليدين راه ديرها من الاولى، ما ديوش على الدريات، ما ديوش على. دابا تعلمت واحد الشطحه ياك، وبغيت نوريها لكم وعطوني ردة الفعل ديالكم. اش بالك؟ ولا وما عرفتش انا نهار كنضحك على شي حاجة كيهجي واحد كيهجروا ليا، فانا اقسم باش نضحكوا. خوت اليوم بعين السبع لقينا نمرة خوت، الجلد ديالو ما شنو مليوحة خوت هنايا، هما نمرة خوت ها هما. السروال ديال شي وحده. صافي عين السبع الشرا ولا يخلع اخويا، من ولا عين السبع ولا فيها النموره، الشرا ولا كيخلع الخوت الدراري هات هما. Is what she said. اللي الشرع عطانا منهم 8. نصوص هذا عورتها ياك. انا ما ديوش عليا، انا في الاخر تنبقى مول الدار، انا راه شي وحده تقبل بيا تزوج بيا والسلام. A kiss. A kiss. اش كدرت لعيني هاد المسموم هاد؟ اخي يا بلان يقدر يوقع لكم نهار جوج النهار. نعم. كيتسناو تخليوهاش تحس بلا دارت شي حاجة. علاش كلشي جالس كيضحك هكا؟ شوف شوف مسكينه المراة شاده في راسها وما كتفكر شنو غدير الغدا دابا. هادشي والله ما تيضحك. حاولوا تواسيو ديك السيدة تتساليوها بعدا باش. انت. حبيبتي، والله ما يبقى فيك الحال ماما، انا غناكل من هاد القصريه اللي طايحه، ياك الارض مجفه، كلشي مجف. ويلي ماما كتبكي، انا والله الا كتبكي مسكينه. حيت الحماره بلاصة انت ما تجلسي تعاوني ماماك تقولي لها راه هانيه، عاد من بعد تجي تضحكي، جالسة كضحكي عليها. ما بقاوش البنات حنانه صح، قرب راه ما بقاتش فيهم المحنه، ولينا حنا كنهزوا لهم لمنا. الا وقع لها شي مشكل تقول لها شوف راه هانيه، تاتي شنو هي قصريه، لبسي حوايج كي نمشيو نتغداو برا، يلاه شنو فيها كاع، لقاو الحل. يا ناكل ياك الارض مجفه. والله الا خيبت الوقت، والله الا عندكم الحق تقولوا شوف اي حاجة عندك بغيتي تقوليها عندك الحق فيها، وانت قارية ومخلصين عليك والديك وضاربين عليك تماره، في الاخر تجي تتزوجي بواحد عادي ويقول لك جلسي في داركم، ما تجلسيش في داركم. عندك انا شوفي انا معاك في اي حاجة، تزوجي غير ما تبقايش في التيك توك، راه غير غتعطلي في التيك توك كتولي بحال هادو. واش المشكلة فيهم ولا في رجالهم؟ شكون كان راجلها موظف كاع ما دير هادشي، كون حاكمه، ولكن حيت هادشي اللي كتصرف على راسها عندها الحق دير اللي بغات. راه كاين التفتت الاجتماعي. ضحك على خالتك، اش كضحك عليه؟ اصلا ما بقاتش عندك الحق تشرب ماحيه دابا انت ولا داكشي، واش المناضه هذيك ولا ماحيه ولا داكشي، داكشي ديال الدريات دابا. دابا انت جلس حضي وليداتك وحضي دارك، قويتي شوية في هذا الفيديو ياك، ولكن راه فيديو ما دا مجال. احنا الله عمر دارها، ما كيلحق حد، ما كيظلم حد، ما كيقرب حد، يبيع الشراب ويبيع الحشيش. راه عايش باقي عا معلوكم، لا مشى للحبس يدبر راسو، راه كيبيع. ويلي بغينا نعرفوا، ما بغيناش الظلم. اللي باغي يشري الحشيش ولا الشراب يجيب نهار، ما يجيش مع 3 تاع الليل. احنا الله عمر دارها. دا الحاجة اش غنقول لك، انت اش كيعجبني العيالات الصراحة، غادي تجيك direct انت تقدر تبان لك صوره عادية ولكن انا لا، راه خطيب هذاك. الاخوان نتوما مالكم على هاد الحالة هادي؟ راه ما تنفهموش حنا بداك الشيء، زعما حنا ما تنعرفوش داك الشيء. تبقى تقلب على الغلاقه ديال هذيك في الدار ما تلقاهاش، فين هي؟ تا اللي عاد تبان لك رجعت للقلعه، فين لقيتها؟ تحت السداري، قالت لك راه كانت تحت السداري. يا والله ما لقيت اللي يحكمكم. السلام عليكم. زوجونا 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 زوجونا. مازال ما بديتي في الدنيا، شو هالك تزوجوا هذا اللي موظفات. لا لا والله لا عيقت، شوف انا عرفت راسي عيقت، ولكن بارك. ماشي كان في هذا الفيديو حنا كنحاولوا نضحكوا ونبدلوا على الجو شي شوية. كلها كتبقى الاولويات ديالها في الحياة، كل شنو باغي يحقق. ماشي ضروري انك يكون الهدف ديالك في الحياة هو الزواج، ممكن يكون الهدف ديالك في الحياة هو تهلاي في والديك، ما همكش الزواج، ما همك حتى شي حاجة. كاين واحد السيدة اللي الحلم ديالها يطلع في العماريه وحتى هي باغا تتزوج، كاين اللي مازال اصلا ما كتفكرش في هادشي اصلا. كل واحد كيفاش باغي يعيش، يعني كل الحريات ديالو، غير هي لا باقيش تاثري على شي حد اخر. الا انت الحلم ديالك هو هذاك حققيه بينك وبين مخك، لا باقيش تسرك معاك عباد الله. حيت الا جينا ناثروا كل واحد ياثر على واحد 10 ولا 20 راه نوليو في مصيبة. حيت انا نعطيك مثال صغير، الا انت رجعتي من القراية من الصباح وانت قارية وجاية مع 12 وبغيتي تغداي وعارفه راسك داخله مع 1:30 ولا 2، وتلقاي ماماك جالسة قالت لك ما طيبتش الغدا، على شكون هو باش نطيب ليه الغدا؟ كي غادي تجيك ماماك؟ ما غاديش تجيك مرا ما مسؤولاش. واش انت مسالي لا التخربيق ديال ماماك والشخصية ديال ماماك؟ انت جاية باش تاكلي باش ترجعي تخدمي، عندك حياتك خاصك avancer فيها. غتبقاي على قبل الشخصية ديال ماماك اللي ما بغاتش طيب الغدا حكا حيتاش باباك شكون هو؟ كي غادي تجيك هاد ماماك هادي؟ فهمتوا؟ ما تبقاوش تحللوا المجتمع بالافكار الخبيثة ديالكم. طلعوا لي في راسكم. السلام عليكم.